اشكال الاكمام اللي هو ازاي بنعمل باترون بكشكشه من اعلى فقط، يعني الجزء اللي تحت من الكم ما فيهوش كشكشه، الجزء اللي فوق بس هو اللي انا هعمل فيه كشكشه. الباترون الكم الاساسي الطريقه بتاعته عادي موجوده على اليوتيوب واحنا كلنا خلاص عرفناه. باترون الكم الاساسي قلنا الجزء ده 12 سم وسع الكم من اسفل، تمام؟ دي مش هلعب فيها. امال الزياده فين؟ الزياده هنا. يبقى طريقه وضع الباترون يا جماعه تبقى كده اهو، يبقى شايفين انا زودت هنا. طب ازود هنا كام؟ براحتك بقى، انت عايزه كشكشه خفيفه ولا كشكشه متوسطه ولا كشكشه كتيره. كل ما عملت كده كل ما زادت كميه الكشكشه اللي هنا. طب انا بحدد كميه الكشكشه بناء على ايه؟ على حاجتين. اول حاجه شكل التصميم اللي انت جايباه من على النت، مثلا جايبه تصميم بتعملي زيه او جايباه من مجله، دي حاجه. الحاجه التانيه طبيعه الخامه اللي انا بشتغل فيها. يعني انا لو بشتغل في خامه شيفون خفيفه جدا هحتاج ان انا اعمل كشكشه كتيره جدا هنا عشان تظهر. لو انا بشتغل في خامه الى حد ما تقيله شويه زي الشموا يبقى مش محتاجه، انا ممكن احتاج كشكشه متوسطه هتظهر بسهوله لان الخامه اصلا ايه؟ سميكه. يبقى على حسب الموديل اللي انا شغاله فيه وعلى حسب طبيعه الخامه. ماشي؟ يبقى انا هحط كده الباترون بتاعي اهو، ادي اول حاجه بحطه كده، وحدد تاني حاجه الوسع اللي احنا عايزينه. انا هعمل هنا مثلا كشكشه 10 سنتي. انا شايفه ان مثلا الموديل بتاعي مناسب ليه ان انا هعملها 10، وطبعا القماش يكون متطبق 4 طبقات، يعني الكم وهو مفروض كده كانك زودت فيه 20 سنتي. كميه الكشكشه بالنسبه لي دي مثلا مرضيه. يبقى هنا كده ال10 سنتي دي اللي انا زودتها 10 سنتي ايه؟ كشكشه. خلاص. وبعدين علشان الباترون ما يتهزش معايا المفروض ان انا اروح حاطه دبوس هنا كده، دبوس هنا كده، واروح حاطه دبوس تحت. خلاص. يبقى انا ثبتت الباترون بتاعي كويس عشان ما تبتديش ان انت تشفي وتبصي بعد كده تلاقي ايه؟ تلاقي ان هو الباترون اتحرك معاكي ففي حاجه اترسمت بطريقه غلط اهو كده. تمام. وبعدين هشف الخط ده وبعد كده هشف خط مستقيم هنا. دي هي لو مايله انا هعملها ايه؟ هعملها مستقيمه. بس هي دي التغيير اللي انا بعمله، هو ده التغيير الوحيد اللي انا بعمله من تحت، اللي هو لو الحته دي فيها ميل شويه انا برسمها بشكل ايه؟ مستقيم. بعد كده هقص. ممكن تقصي وانت حاطه الباترون، وممكن عادي بسهوله ان انت تشيلي الباترون. ممكن نشيل الباترون عشان القصه الاساسيه بتاعتنا تبان وتظهر اكتر اهو. نشيل الباترون كده ونقص كده. نبدأ اكتر بالقلم المركب. بس بالحته دي وهنكتب عليه ان ده ايه؟ ده باترون بكشكشه من اعلى، يعني الكشكشه اللي فيه جايه ايه؟ من فوق. طيب مقدار الكشكشه يبدا منين؟ يبدا من هنا. طيب سيبنا كام؟ سيبنا 10 سنتي للكشكشه. خلاص. خلص بص كده. هنكتب على الباترون بتاعنا حاجه مهمه علشان ما ننساش ان الجزء ده هو ده القماش بيكون مطبق 4 طبقات ناحيه المتني عليا. قماش مطبق كام طبقه؟ 4 طبقات. ماشي.
ناحية الايه، ناحية المتني، ناحية المتني عليا من هنا، هيطلع معاكي كمين بكشكشة من اعلى.